السلام عليكم متتبعين الاوفياء، زبائننا الكرام، مرحبا بكم في محلات برانتو ولاية تيارت. كما عودناكم وكما وعدناكم كل يوم جديد وغير جديد. خاوتي اليوم كاينه بضاعة ما شاء الله، اي الصورة تتكلم فيها. tapis 2 sur 3 تقريبا، tapis couloir 3 متر، 2 متر، زربيه مدوره. والمفاجاه السومه عمي موح. 3 متر، 3 متر والسامات، هذا واش كاين. والسومه عمي موح؟ مفاجأة. مفاجأة. السومه مليك. تخلع. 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 كي يحضر عمي موح على كل، كي يحضر عمي موح في اخر ان شاء الله. نبداو على بركة الله، نبداو على بركة الله. خوتي عندنا ال tapis الكبير هذا تقريبا 3 على 2 تاع صالون، هذايا 3D، دخلوا les motifs ما شاء الله، راه بدخل بقوه. بارطاجيو لنا ال live يرحمكم الوالده. وشحال فيه القيس هذا باش ما نغلطش؟ خاوتي هاولي فيه متر و80 على 72، صناعة محلية، غسلي وعاودي. وخفيفة. وخفيف، 3D ما شاء الله. والسومة تاعو 380 ألف فقط، 380 mille. ابدا وري les motifs لخاوتكم، بسم الله. عشاق ال marbré هاوليك gris بال noir. نحي نحي كاع عمي موح باش ما هاوليك الرسمة الثانية. خاوتي تفاعلوا معنا، بارطاجيو لنا ال live يرحم لكم الوالدة. كاينة بضاعة شابة ما شاء الله. زيد. les couleurs. هذه المرة عجبوني les motifs، حاجة في ال simple، حاجة شغل كلاسيك. شوف كاين هذا tapis مدور كبير شوية، كاين دوك نوريكم خاوتي. زيد شيخ، هاوليك غير كلاسيك، غير classique les motifs. شوف شوف النوعية 3D antidérapant. خليني نشوف ال dessin هذا، خليني انا عجبني بزاف ال dessin هذا. دقيقة صمت عمي موح، شباب بزاف هذا، حاجة في الكلاسيك في ال marbré. زيد رح اللوز خوتي، هذا 380 فقط. خوتي شو كيفاه جاي هذا، في ال côté noir، في الوسط بال gris. مرحبا بكم خاوتي، سلعة شابة وسومة قتالة. هذا ثاني شباب. جماعة الفرزاتشي. الله يبارك. اللي عنده صالون في الباج، هاوليك tapis لي ورمو beige بال doré ما شاء الله. شباب هذا عمي مو. اصبر اصبر اصبر، هذا خليته. هذا تاع عمي مو عجبه direct. شوف هذا، خلينا نطلعوا لهم تليفون باش يشوفوا bien طابيات. هذا في الشباب مع كاش كاع. هاوليك. زيد وري لهم. لا الا راني ما يكون لا خاطرك اختي، في اخر الاسبوع باذن الله نريقليهم دوك الطابيات. هاوليك beige بال marron، حاجة شابه. هذا خاوتي 380 mille. شيخ ابدا لها بال tapis مدور، خلي عمي مو نحطو فوق. بسم الله. باش ما عندنا هذا. هاوليك خاوتي tapis مدور هذا، دقيقة شيخ هشام باش ما نغلطوش عليهم. هذا tapis مدور جبناه لكم solde، جبناها لكم affaire solde. هذا tapis مدور في الكبير خاوتي كيما تشوفوا فيه، هذا فيه المدور وفيه ال ovale او مخلط. وحنا كي جبناه affaire درنا هذه على هذه 230 الف فقط. حنا كنا كاين اللي مدور نبيعوه وحده وال ovale وحده، جبنا هذا affaire كنا مدور نبيعوه فيه 280. هاوليك كيما هذه، هاي لك هاو في الصورة هاك تشوفوا هذا ovale، هاك تشوفوا فيه هذا 230 الف. هذا غالي على المدور وهذا الكبير. زيد شيخ فيه البقرونه هذا، زيد زيد شيخ زيد زيد. هاوليك شيخ هذا لون gris، الباش باب ال rose هذا. هاوليك خوتي مرحبا بكم خوتي، رانا نسعاو باش نوفر لكم السلعة والجودة والسومه. رانا على السومه نديرو توضيح المحل باذن الله ان شاء الله اختي ما كاش مشكل كاع. هاوليك 230 الف فقط خوتي، tapis مدور في الكبير هذا وفيه ال ovale او مخلط، كاين البضاعة كاينه هاو جاي مخلط، هذا فيه المدور وفيه ال ovale ب 230 الف فقط. مرحبا بكم خاوتنا. زيد شيخ. عشاق ال tapis couloir، هذه المرة دخل ال couloir ما شاء الله، والسومه تاعو الله يبارك. عاون خاوتك يفرش وراه البرد، ديروا لهم ال couloir في الديار ان شاء الله بالسومه. هاي لك شيخ، هاولي خاوتي، هذا 3 متر، ندخلوا لكم في السومه direct 200 الف فقط. tapis couloir 3 متر 200 الف فقط. شيخ زيد ورينا من les motifs خوتي، هذا اللي نوريكم فيه تاع 3 متر، هذو les motifs اللي متوفرين في 3 متر 200 الف فقط. هاولي هذا عجبك عمي موح؟ هاولي زيد شيخ ارحي، زيد زيد عمي موح، لحق له وخلي خاوتنا يشوفوا الله. اي والله هاولي هذا الرسمة الثانية. زيد شيخ هشام اطلق اختي، ال tapis يدير 380 الف تاع صالو هذا. هاولي هذه المرة دخلوا الرسومات في الكلاسيك. زيد عاود من ال prix. 200 الف شيخ عمي موح. شحال؟ شحال؟ 200 برك. هاي يا شيخ ارضى علينا عمي موح، راك راضي علينا صح؟ لا والله بالشباب. هاي يا صاي، هذا راه 3 متر، هذا غير 3 متر 200 الف فقط. زيد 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 شيخ، rapide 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 rapide. هاوليك 200 الف فقط. هاوليك 200 الف tapis couloir 3 متر. هذا في 3 متر، 3 متر، هذا في 3 متر 200 الف فقط. الارض 4 متر والعرض شحال؟ وري لخاوتك. هاوليك 80 العرض والطول 3 متر. مرحبا بكم خاوتي، خاوتي وال 5 متر. بسم الله، هذا 5 متر ما يخلعكش، couloir 5 متر طويل والسومه تاعو ثاني ما شاء الله. شوف كيفاه يبدا منا شغل جاي رخامه هذا من القدام ويجي طالع حتى الفوق. زيد شيخ هو تاع 150 الف كملت اختي. زيد عمي هشام هذا في 5 متر ما نقدروش نفتحوه كاع باش نورو لكم les motifs فقط، والسعر تاعو 300 الف اختي. زيدي 100 الف وروحي نعطيك couloir تاع 5 متر على تاع 3 متر. 3 متر 200 و 5 متر 300. c'est bon عمي موح. هاي هاي لك هايلة. اصبر اصبر عمي موح. هذا tapis caniche في ال marron باذن الله الاربعاء ولا الخميس اختي، اللهم حيينا باذن الله يكون ان شاء الله في المحل. خاوتي tapis couloir 5 متر 300 mille فقط. زيد وري لخاوتك. هاولي اللي حب يديروا cadeau، اللي عندنا سكنه جديدة ربي يبارك، اللي حب يدير couloir في الدار مرحبا بكم. بارطاجيو ال live خاوتي باين توصل لخاوتكم اللي خاصو couloir 3 متر 200 و 5 متر 300 mille ورحي اللوز. زيد شيخ كاين les motifs ما شاء الله. هاوليك هذه المرة دخلوا les motifs classiques خاوتي في ال marbré، في حاجة tendance، حاجة كيما حنا نقولوا حاجة جديدة راهي الدور. هاي ليك شيخ tapis couloir 5 متر 300 mille. 300 mille. هذا واش كاين شيخ؟ خاوتي نشكركم على المتابعة والاصغاء. مرحبا بكم في محلات برانتو ولاية تيارات. بارطاجيونا ال live يرحمكم الوالدة. تلاقاو في live جديد والسلام عليكم ورحمة الله. 9 عمي موح. هيا السلام عليكم.